سالي لي في، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غنهضر لكم على المفضلات ديال لي فون دو تان اللي كنستعملهم حاليا. اللي بزاف ديال الناس سولوني شنو هما الانواع ديال لي فون دو تان، خصوصا اللي عنده البشره مختلطه حتى البشره الدهنيه. غنهضر لكم على 4 ديال لي فون دو تان اللي كنستعملهم حاليا، اللي هما هادو. اول فون دو تان هو هاد لوريال انفايبل، هذا كيجي على هذا الشكل. لكم على بورجوا اير مات، وغنهضر لكم على كذلك مايبلين فيتمي، وغنهضر لكم على فيشي ديرما بلاند. هاد فيشي ديرما بلاند ديجا هضرت عليه، غنهضر عليه اليوم. غنحاول نقول لكم شنو مكتوب على هاد كل فون دو تان، وغنعطيكم الراي ديالي من بعد ما استعملته، من بعد يوم او يومين على الاستعمال ديالو. غنقول لكم يعني الراي ديالي عليه بكل صراحه. اول فون دو تان قلت لكم هو هذا لوريال. اول حاجه كاتبين بانه خفيف على البشره، وكذلك كيبان طبيعي، كيدوم 24 ساعه، ديجا مكتوبه هنا. كيعطي واحد التغطيه كامله، يعني كيغطي ليطاج اكسيتيرا. بون فوالا هادشي اللي مكتوب عليه. غنقول لكم انا الراي ديالي عليه. اول حاجه هاد الفون دو تان عجبني بزاف، هو اللي كنستعمل بكثره. ما كيبقاش 24 ساعه، ما كيبقى النهار كله 8 سوايع 9 سوايع، وهي كيبقى شاد. كذلك التكستور ديالو ميديوم، هذا كيعجبني بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم البشره دهنيه، وكذلك للبشره المختلطه. واش مناسب للبشره العاديه او البشره الجافه، لانه هو مات. مي البشره المختلطه وكذلك البشره اللي هي دهنيه، هذا غزال ننصحكم به، جربوه، راه زوين بزاف. زول الفيتمي هذا ديال مايبلين، شنو كاتبين عليه؟ مات، كيخفي المسامات، وكذلك للبشرة الدهنية وكذلك للبشرة العادية. كيبان طبيعي على يعني كيبان طبيعي على الوجه، كيغطي كذلك البقع، كيخفي العيوب، وزوين غزال، تكستور ديالو خفيفه. سون بارابين، هاد كاع لي فون دو تان سون بارابين سون الكول. كيدوم يعني اي فون دو تان كان عندك، و مثلا كنتي خارجه او في شي سهره، ضروري ما تاخدي معاك البودغ، يعني مره هكا، خصوصا الناس اللي الوجه ديالهم دهني او مختلط، ضروري البودغ باش مره كيوضعوا البودغ على الفون دو تان. وي سي زوين توب، كنستعمل طبقه خفيفه، كيبان طبيعي على الوجه. هذا من لي فون دو تان اللي عندي زوينين صراحه. بالنسبه لهاد جوج فون دو تان عندهم الالوان مختلفه، وعندهم لي شوا، يعني كاينين بزاف ديال الالوان مقارنه مع لي فون دو تان وحدين اخرين. زول هاد فيشي ديرما بلاند اللي ديجا هضرت عليه في الفيديو ديال المنتجات المفضله عندي. اول حاجه التكستور ديالو خفيفه، بالنسبه للناس اللي عندهم الحبوب او اللي عندهم البقع السوداء او لي طاش ديال الحبوب، هذا زوين، كيغطي يعني تغطيه كامله. كيدوم النهار كله. هما كاتبين هنا 16 ساعه، مي هو كيدوم النهار كله، يعني تخرجي الصباح تجي في العشيه تلقاه باقي، يعني 8 سوايع حتى هو. بالنسبه فيه واحد النسبه ديال البروتيكسيون يعني للبشره العاديه المختلطه، كذلك الدهنيه وكذلك الجافه، يمكن مزيان. حتى هو زوين، كيغطي ليطاج، طبقه خفيفه، كتحطي طبقه. بالنسبه هذا كتحطي طبقه خفيفه، ولا لقيتي شي طاش باقي باين كتعاودي تحطيه. كيغطي الوجه، وكيغطي كذلك العيوب البشره. هذا زوين، حاليا كنستعملوه غزال، سي توب، ما عندي ما نقول عليه. هاد بورجوا اير مات، هيدا اول حاجه مات مزيان، يعني الا قالوا مات راه هو مات. كاتبين هنا كريم اساسي يدوم 24 ساعه، لون معتم جديد غير ظاهر، يوحد البشره ويمحي اللمعه، لا يؤثر على المكياج. فوالا.
مي هو مات يعني مات بزاف. هذا مناسب مثلا الا كانت عندك شي سهره او كانت شي مناسبه، هذا زوين. كيدوم 24 ساعه، وي كيدوم 24 ساعه. يعني انا ديجا درته في واحد المناسبه وتقريبا راه جلست اكثر من 10 سوايع وجيت لقيته كانه يلا حطيته دابا. هذا ما تحتاجيش تحطيه من فوق بودغ لانه هو بودغ منه فيه. التكستور ديالو كريمي. كاين بعض الاشخاص اللي يجيهم زوين وبعض الاشخاص غايقولوا بانه كيتقل على الوجه وكيبان ثقيل على الوجه، يعني طبقه سميكه. مي هو فقط ملاحظه بسيطه، هو الا كثرتي منه غتحسي بانه ديجا كنت كثرت منه وحسيت بانه في شي حاجه غلط في وجهي ومشيت غسلته ديك الساعه. مي الناس ديروه واحد الكونتيتي اللي هي قليله وتوضعوا على الوجه، كيغطي كلشي، كيغطي كذلك العيوب. هو اكثر شيء مناسب للبشره الدهنيه وكذلك للبشره المختلطه. بالنسبه للبشره الجافه ما نصحهمش لانه غيزيد ينشف لهم الوجه. مي بالنسبه للبشرات اللي عندهم دهنيه وكذلك المختلطه وحتى العاديه هذا زوين زوين بزاف المناسبات. لكم على بقاو هاد الجوج. هذا اول حاجه مايبلين فيت مي، هذا ديال الدجاج 110، وهذا ديال لوريال باري. هذا صراحه هذا ما عجبنيش، دغيا كيتمسح، يعني دغيا كيتمسح من الوجه، ما عرفتش ما كيغطيش العيوب. التكستور ديالو خفيفه بزاف، خصك ديري مثلا الطبقه الاولى وكذلك ديري الطبقه الثانيه وما كيخفيش العيوب. هذا ما عجبنيش، غير ساليتو، يعني كنديرو هو الاول ومن بعد كندير الفوندوتان ديالي. اما هو خفيف بزاف. مثلا هذا مناسب للناس اللي فقط عندهم البشره نقيه والبشره ما فيها حتى طاش، فقط يستعملوا باش يبان طبيعي. هذا ننصحهم به زوين. كذلك هذا لجميع انواع البشره. كذلك هذا مايبلين فيت مي زوين، ماشي مات، عادي. تكستور ديالو خفيفه، مناسب لجميع انواع البشره وكذلك ما كيغطيش العيوب. مي هو زوين، يعني مثلا يناسب بزاف للناس اللي عندهم البشره يعني نقيه بزاف ما فيهاش لي طاش. هذا غيساعدهم بزاف وكذلك غيعجبهم. طبيعي، هذا طبيعي، يعني طبيعي لواحد الدرجه كبيره. ما نقولش ما عجبنيش، لا عجبني. مي انا عندي شويه ديال يعني لي طاش ديال الحبوب، كنبغي شي فوندوتان اللي يغطي ليا، يكون تغطيه كامله. بالنسبه لهاد الجوج ما كيديروش تغطيه كامله وما كيدوموش طويل. هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى نكون فدتكم في الاختيار ديال لي فوندوتان وعطيتكم الراي ديالي الخاص ديال على هاد لي فوندوتان. كاين الناس اللي غيعجبهم، كاين الناس اللي ما غيعجبهمش، فقط كنعطيكم الراي ديالي اللي انا عندي البشره مختلطه وكذلك عندي شويه ديال لي طاش ديال الحبوب. البنات نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تبخلوش عليا بتعليقاتكم، وكذلك ما تنساوش الضغط على زر سبسكرايب، والى اللقاء.